شيخ إسلام موجود دائما في مستشفى الأقصى من تقريبا شهرين ثلاثة. دائما بكرس وقته بأنه يصلي على الشهداء، بيجمعهم كل يوم الصبح وبيجي وبعطي موعظة للناس ولأهل الشهداء وبصبرهم. لكن امبارح كان هو الحدث نفسه، كان بيصلي على الشهداء في المستشفى وفجأة انقصف البيت اللي فيه أبناء وأسرته. صح الشيخ؟ صحيح. كم واحد استشهد لك؟ مين استشهد لك؟ ابني عبد الرحمن، ابني علي، وابني آدم، الله يجعلهم في أحسن الشهداء يا رب. وأمي نسأل الله أن تكون في أفضل الشهداء، وأختي نسأل الله أن تكون في أفضل الشهداء، وأولادها الثلاثة نسأل الله أن يكونوا في أفضل الشهداء، وناس من قرايبي يعني أولاد عمي، يعني تممنا على 13 شهيد، نحسب الله حسيبهم إن شاء الله يكونوا في أفضل الشهداء وفي أحسن الشهداء. ربنا يصبرك يا شيخ. آمين. يعني آمين. أنت زرت الحدث أنت الحين؟ الحمد لله راضين بقضاء الله وقدره، وإحنا راضين على الله، ويا رب ارضى عنا. من فائها إلى نونها إلى بقعة المسرى، من اسمها إلى رسمها، سبحان من أسرى. جمعت خصالا رسخت بين الورى تترى، تاريخها يحكيه من بجمالها درى. أرض مباركة إلى يوم النشور، أرض يفوح العز فيها كالزهور، فيها فتوحات الأولى كانت تدور، في عزة تسمو بها المجد فخور، مجد فخور. وآخر هذه المعارك حتى تصوير هذا البرنامج كانت في شهر أكتوبر من عام 2023، والتي أطلق عليها اسم طوفان الأقصى. غزة هاشم هو مسمى أطلقه العرب على المدينة نسبة لجد النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن مدينة غزة سميت بأسماء متعددة بتعاقب الأمم التي دخلت هذه المدينة. ولذلك أنا دائما أقول غزة ليست بنت أحد القرون، هي بنت القرون كلها، نمت معها وعاشت ظروفها، فسماها مثلا الكنعانيون غزوتي، وسماها الفراعنة أو المصريون القدماء غزواتا، وهكذا كانت تسمى المدينة، حتى سماها العرب نسبة لجد النبي صلى الله عليه وسلم هاشم بن عبد مناف. وجد النبي يقال بالإجماع أنه توفي في مدينة غزة، تحديدا في حي الدرج هناك في آخر رحلة كان يقوم بها، وهو الذي قدم لسكان قريش فكرة الرحلتين، رحلة الشتاء ورحلة الصيف، وكان يأتي بشكل منتظم إلى مدينة غزة. لكن ولد فيها جد النبي صلى الله عليه وسلم، الجد المباشر عبد المطلب، ولد في مدينة غزة أيضا بالاتفاق عند جمهور المؤرخين. غزة هذه الأرض التي تجمع بين تاريخ حافل بالمعارك والصمود، وبين أحداث حملت على عاتقها عبء الوطن والأمل. إنها المدخل الجنوبي الغربي إلى فلسطين، التي رسمت خريطة الصمود في تاريخ الأمة العربية. منذ الحرب العالمية الأولى شهدت غزة معارك ضارية بين الجيش البريطاني والجيش العثماني. في عام 1917 من غزة انطلقت الانتفاضة الفلسطينية الأولى في عام 1987. وفي غزة نشأ الشيخ أحمد ياسين، وأصله يعود
إلى قرية حمامة قرب عسقلان. ولا بنخاف منهم، هذه لعبة هم مش قدها وسيدفعوا ثمنها إن شاء الله تعالى. غزة ليست مجرد مكان جغرافي، بل هي قلب العزيمة والعطاء، وقصة حب بين الأرض وسكانها تحمل بين جنباتها تاريخاً يشهد على قوة الإرادة واستمرار الحلم. الزائر لمدينة غزة لا يمكن أن يتجاوز ما نسميه نحن بغزة القديمة، التي فيها واحدة من أجمل وأقدم المساجد التي بنيت في العصر المملوكي، ثم بعد ذلك رممت وحدثت في عهد العثمانيين، وهو مسجد هاشم بن عبد المناف جد النبي صلى الله عليه وسلم. بكل أسف دمر تدميرا كاملا خلال الحرب الأخيرة على قطاع غزة. في هذه الحرب طوفان الأقصى يعني دمر هذا المسجد، وكما دمرت كثير من المعالم الأثرية الجميلة في قطاع غزة في غزة القديمة. المسجد العمري أيضا واحد من أقدم المساجد. حقيقة إذا ما ذكرت غزة ربما هناك عبارة مهمة جدا ومهم أن نوثقها في التاريخ، وهي عبارة رابين رئيس الوزراء الإسرائيلي الذي قال: أتمنى لو أني أستيقظ يوما فأرى غزة قد ابتلعها البحر. وهذه العبارة سار على نهجها كل الذين ساروا من بعد رابين. المقاومة في قطاع غزة جعلت من حياة الصهاينة هناك أمرا مستحيلا، مما دفع إسرائيل لاعتماد خطة فك الارتباط والانسحاب من غزة في عام 2005. كان الهدف من هذه الخطة هو تحول الانتباه نحو القدس وتكثيف النشاط الاستيطاني فيه. دكتور، ما هو أثر استمرار الانتفاضات الفلسطينية على المحتل؟ هذا شيء طبيعي جدا، لأن هذا الشعب واقع تحت احتلال، وهذا الاحتلال يزيد من قمعه ويزيد من سياساته الكارثية على هذا الشعب ويستلب حقوقه بشكل كامل. فبالتالي أقل شيء يمكن أن يفعله هذا الشعب ألا يعيش هذا المحتل مرتاحا. إذا لم تستطع أن تواجهه بكفاءة عسكرية، كفاءة قتالية، أو بعمل سياسي راجح متقدم من خلال إسناد سياسي من محيط يساندك افتراضا، فإنك على الأقل لا تذقه طعم الراحة. فبالتالي الشعب الفلسطيني قرر أن يواصل في هبات وانتفاضات وفي ثورات متصلة من أجل ألا يشعر هذا المحتل يوما أن احتلاله سيكون سهلا، بالعكس سيكون مكلفا جدا وسيدفع ثمنه، ولن يرتاح هذا الاحتلال ولن يرتاح العالم إلا بزواله وانتهائه من هذه الأرض. ومع انتخاب حماس بشكل غير متوقع في الانتخابات التشريعية في عام 2006، فرضت إسرائيل الحصار المشدد على القطاع بحجة تحوله إلى كيان معاد لهم. شارون مثلا الذي كان ينظر إلى نتساريم وهي مستوطنة في قلب قطاع غزة على أنها مثل تل أبيب، وكان يقول أنسحب من نتساريم كانسحابي من تل أبيب، اضطر تحت ضربات المقاومة الفلسطينية أن ينسحب في نوفمبر 2005 من قطاع غزة. الاحتلال الإسرائيلي فعل كل شيء حتى يكسر إرادة الغزيين ومع ذلك فشل، فكانت آخر إبداعاته في هذا الظلم الواقع على الشعب الفلسطيني يتمثل في الحصار الذي امتد على مدار أكثر من 17 عاما. هذه الخطوة كانت البداية لمحطات الصراع اللاحقة بين غزة وإسرائيل، مما أثر بشكل كبير على الحياة اليومية للسكان وزاد من التوترات في المنطقة. من الخطأ أن ننظر إليها أنها مجموعة من الأرقام، يعني هناك نسبة فقر 50%، نسبة جوع بهذه النسبة. لا، هناك قصص
من الألم والمعاناة التي يعيشها الفلسطيني جعل الاحتلال أو أراد الاحتلال أن يحول حياة الفلسطيني وترتيب أولوياته من التركيز على الاحتلال الإسرائيلي ومجابهته إلى التركيز على احتياجاته وأولوياته اليومية. دعني أضرب لك مثالا على سلم الأولويات. هناك الاحتياجات الأساسية التي لا يفكر الناس فيها في القرن ال21 اليوم، عندما تقول له المي بتيجي أو بتقطع، الكهرب بيجي أو بيقطع، هاي لم تعد موجودة في أبجديات الناس في مستوى العالم تقريبا إلا في غزة. أما قطاع الكهرباء في غزة فبدأت معاناته عندما قررت القوات الإسرائيلية في عام 2006 قصف المحولات الرئيسية الستة في المحطة الوحيدة للطاقة. وعلى الرغم من محاولات الإصلاح البسيطة التي بذلتها السلطات، لكن النقص الدائم في الوقود الضروري لتشغيل المحطة أدى إلى انقطاع الكهرباء يوميا لمدة 12 ساعة، وفي بعض الحالات كانت 4 ساعات. إذا أجت الكهرب، فترة مجيء الكهرب، كانت البيوت عندنا تتحول إلى غرفة طوارئ. الأم بتعجن، البنت بتخبز، الولد بيغسل ملابسه، أنت بتضطر تشحن جوالك ولابتوبك، فتتحول البيت وكأنه خلية نحل. حياتك اليومية ينظمها جدول الكهرباء، لأنه إذا كان جدول الكهرباء في هذا التوقيت يجب أن تكون في البيت، لأن هناك الكثير من المتطلبات التي لابد أن تقضيها. الحصار الإسرائيلي أثر بشكل كبير على القطاع الصحي في غزة، حيث أصبحت كثير من الأصناف الطبية الأساسية واللوازم الطبية غير متوفرة بشكل كافي، مما يؤدي إلى تدهور الحالة الصحية للكثير من السكان والتأخر في الحصول على الرعاية الصحية اللازمة. لك أن تتخيل أكثر من ذلك في معاناة الحصار. نسبة التلوث حسب منظمة الصحة العالمية في قطاع المياه عندنا تصل إلى 99.2. كنا في بيوتنا عندما نستحم بالمياه القادمة من البلدية أحيانا نضطر بعد أن نأخذ الحمام الطبيعي من المياه القادمة من البلدية أن نحضر زجاجة مياه من المياه النظيفة التي نشتريها المعقمة حتى نغسل بها أجسادنا مرة أخرى ليصبح جسدك نظيف من المياه الملوثة التي وضعتها على جسدك بداية الاستحمام. وبعد الحصار تم إغلاق جميع المعابر باستثناء معبرين، رفح وإيرز. لك مثلا أن تتخيل أن الاحتلال الإسرائيلي في السنوات الأولى حاصر غزة بنظام سماه نظام السعرات الحرارية، يعني كم بيضة يحتاج سكان غزة يوميا، كم زجاجة ماء يحتاجون في اليوم، كم علبة حليب يحتاج الأطفال في غزة، بهذا النظام. وهذا الإغلاق أدى إلى تقييد حركة التنقل وتبادل البضائع بشكل كبير، مما أثر على الحياة اليومية والاقتصاد في القطاع. مخيمنا يسكن كيلومتر مربع مخيمات اللاجئين في غزة، في 8 مخيمات للاجئين الفلسطينيين. كل مخيم استندر كيلومتر مربع حسب قرار الوكالة الأول عندما تم إنشاء المخيمات. في مخيمنا في 30,000 نسمة، في مخيم جباليا 250,000 نسمة. الناس حرفيا بتعيش فوق بعض. هناك عرف اجتماعي موجود في معظم المخيمات أن الشباب بعد صلاة العشاء لا يتنقلون في أزقة المخيم، ليسمح لأخواتنا النساء أن يقوموا بفتح الأبواب والشبابيك لتنفيس البيت، لأنه البيت إذا ما تم تنفيسه الرطوبة ستقتل من بداخله طوال الليل ولن يستطيع الناس أن يناموا. هذه قصص الناس لا تعرفها عن الحصار ولا تعرفها عن المعاناة. ثم يأتي أحد ليسأل لماذا ينفجر الغزاوي؟ أذان فجر 15/8/2023 ما يقارب 1500 حافظ وحافظة لكتاب الله يرتلون القرآن الكريم على جلسة واحدة في غزة من أذان الفجر وحتى غروب الشمس. يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن قد خصك الرحمن. هذا الطفل عمره 8 سنوات وهو أصغر المشاركين، أما عن هذا الحج فهو أكبر المشاركين وعمره 76 سنة. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل. هذه غزة، هدول الحفاظ والحافظات هم زينة أهلها.
مرت على غزة بعد الحصار لنقل تقريبا 5 حروب رئيسية وحوالي 10 اعتداءات، وكل حرب يمكن أن يكون له مسمى إذا ما كان مقبولا ذلك. ثم جاءت الحروب الأربع العنيفة كضربة قاسية لأهل غزة، تاركة وراءها جراحا عميقة ومعاناة لا تعد ولا تحصى. هذه الحروب لم تكن مجرد صراعات، بل كانت محنة حقيقية امتدت عبر السنوات، تتسبب في إضافة ملف جديد إلى سجل معاناتهم، وهو ملف إعادة الإعمار. فالحياة بعد الحرب ليست مجرد إعادة بناء للمباني والبنية التحتية، بل هي بناء للأرواح والأحلام والأمل الذي يتطلعون إليه. ورغم هذه التحديات الكبيرة تظل إرادة الناس في غزة قوية وتستمر في مواجهة الحياة بكل تحدياتها. كل هذه الحروب كان عنوانها الرئيسي بالنسبة للاحتلال هو كسر إرادة الفلسطيني وكسر رغبة الفلسطيني في أن يحيا، ولذلك كان دائما يركز على المرافق المدنية في معظم استهدافاته، وهذا عملية الذي نراه الآن في طوفان الأقصى. ولكن المفاجأة كانت دائما بعد الحرب. بعد الحرب قدرة الفلسطيني على أن يرمم ذاته، أن يرمم بيته، أن يرمم حياته، أن يحاول أن يعود إلى حياته الطبيعية، هذا أمر لا يمكن أن تراه إلا في غزة من خلال على الأقل ما رأيته في كثير من المناطق حول العالم. الحرب هذه ما بيطلع منها إلا طويل العمر، لكن احنا ليش خايفين؟ إذا متنا بنكون متنا في أشرف معركة راح تحكي عنها الأجيال الجاية سنين قدام، وحتغير ربما تاريخ المنطقة. وإذا عشنا حنقول للعالم كله كيف الغزاوي ما بينكسر، وحنقول بصوت عالي أنا ابن غزة، أنا اللي ما متش، أنا طويل العمر. مسرى حتى نرى أن غزة كانت على مر التاريخ وما زالت شوكة في حلق الغزاة والمحتلين وترغم أنوفهم. مسرى حتى نرى أن أهل غزة تحملوا ما لا تحمله الجبال، وصبروا على الحصار والحروب صبرا ليس له مثيل. مسرى لجيل يحرر الأقصى. أزكى الزمان ثرى قدسية الأخبار لا سيف بها يروى، فيها جميع الأنبياء صلوا وزد أمرا، لم يجتمع في غيرها سرا ولا جهرا. المجد للأقصى على مر العصور، مهما طغى العادي عليها بالشرور، دوما سيبقى في الفؤاد لها حضور، حتما سيشهد مجدها كل غيور، كل غيور. من فائها إلى نونها إلى بقعة المسرى، من اسمها إلى رسمها سبحان من أسرى، جمعت خصالا رسخت بين الورى تترى، تاريخها يحكي من بجمالها درى، بجمالها درى.